السلام عليكم. كنتمنى الفيديو اليوم ان شاء الله يلقاكم بخير وعلى خير ويلقاكم في احسن الاحوال. البدايه كنرحب بالاخوات القدام اللي معايا في القناه وكذلك بالاخوات اللي انضموا جداد للقناه داخل المغرب وخارج المغرب. كنقول لكم مرحبا بكم جميعا وكنشكركم على الدعم ديالكم وعلى التشجيع ديالكم وعلى التعاليق الزوينه اللي كتخليو ليا. فبالتشجيع ديالكم وبالدعم ديالكم القناه ديالنا غادي تكبر ان شاء الله وغادي تستمر. اليوم ان شاء الله نحضر معكم ورقه البسطيله كما كنقولوا لها حنا في المغرب، كما كيقولوا لها الاخوان ديالنا في الجزائر ورقه الديون، والاخوان ديالنا في مصر كيقولوا لها ورقه السمبوسه بطريقه بسيطه وسهله. نتمنى انها تعجبكم. نخليكم مع الوصفه الفرجه ممتعه. هنا اخواتي وضعت 500 غرام ديال الدقيق الابيض وضفت ليها معلقه صغيره ديال الملح وكنجمعوها بالماء البارد من الصنبور. كنضيفو الماء بالتدريج وكنجمعو. العجينه ديالنا خصها تكون قاصحه، يعني تكون شاده راسها كما كتشاهدوا، ماشي بحال العجينه ديال المسمن، خصها تكون قاصحه باش تنجح معنا الوصفه ان شاء الله. هي العجينه ديالنا اخواتي كما كتشاهدوا راه قاصحه. كنجمعوها وكندلكوها واحد 3 ديال الدقائق تقريبا. هنا راه غير يعني قطعت المراحل، راه دلكتها واحد شويه عاد عطاتنا كما كتشاهدوا راه دلكات. فبعد ما كندلكو العجين ديالنا كناخدو قليل من الزيت كنديرو بيدينا وكنبداو نشكلو كرات صغيره بحجم المشماشه، ميكونوش كبار، وكنوضعوهم في واحد البلاطو اللي دهنتو بالزيت. كنشكلو الكرات وكنحطو في البلاطو. بعد ما كملت الشكل ديال الكرات كندهنوهم بالزيت كما كتشاهدوا وكنغطيوهم بالبلاستيك ديالهم. بعد ما غطينا الكرات ديالنا بالبلاستيك الغذائي غنخليهم تقريبا 30 دقيقه حتى كيرتاحوا باش كيسهلوا علينا الخدمه. يعني اخواتي راه بعد ما ارتاحت العجينه ديالنا خديتها كنحيدوا البلاستيك وكنبداو دائما بالكره الاولى اللي سبق لينا شكلناها. كناخذوا ورق الطهي او ورق الزبده كما كتشاهدوا، كناخذوا غير واحد القطعه صغيره ما يكونش كبير باش ما يعذبناش كيف نبغيو نهزو يعني الرغيفه ديالنا او الورقه ديالنا. كنوضعوا الكره كنغمروها مزيان في الزيت، يعني كنديروها في الزيت مزيان وكنحطوها فوق ديك الورق وكنبداو نطلقوه في العجين ديالنا كما كتشاهدوا بهذه الطريقه. هاد الورق اخواتي كيسهل علينا فاش نبغيو نهزو يعني الورقه ديالنا، كيسهل علينا يعني الا طلقناها فوق سطح العمل وكنبغيو نهزوها كتقدر تقطع علينا وما كتبقاش واخده داك الشكل مقاد. يعني هاد الورق كيسهل علينا الخدمه. جربوا ان شاء الله هاد الطريقه هذه وغادي ان شاء الله تعجبكم. كنطلقوا العجين ديالنا خصها تكون رقيقه وكنبقاو غاديين مع الجوانب كما كتشاهدوا. كندوروا في الورق وحنا كنورقوا الجوانب. خصنا هذه الورقه ديالنا تجي رقيقه ما تجيش غليظه. كنبقاو غاديين بهذه الطريقه هذه. كنلفوا الورق كندوروا الورقه وحنا كنسرحوا في العجين. شوفوا كيفاش يعني الورقه ديالنا لاصقه في الورق. كناخذوا قطعه اخرى ديال الورق وكنحطوها فوق العجين على هذا الشكل وكنبداو نديروا هذه الحركه هذه اللي كتشوفوا. كنسرحوا العجين مزيان وفي نفس الوقت الورقه كتلصق لينا في العجين
كناخدو اخواتي مقله تكون ثقيله، من الاحسن المقله ديالنا تكون ثقيله، وكنديرو النار تكون هادئه بزاف، يعني بحال غنطفيوها، ما تكونش العافيه مجهده. الا كانت العافيه مجهده غادي بحال غادي طيب لينا الورقه ديالنا وغادي غتقصر وما غاديش تعطينا النتيجه اللي بغينا. يعني البوطه خصها تكون ناقصه بزاف بحال غنطفيوها، والمقله تكون ثقيله. هادو يعني من اسرار نجاح الورقه. ملي وضعنا الورقه اخواتي راه كنبقاو نقلبوها كما شاهدتوا في الفيديو، كنخليوهاش على واحد الجهه، يعني كنبقاو هذا ونقلبوا كل خطره كنقلبوا، وراه كيبان لينا واش طاب صغير من الورقه. نتوما كتشوف يعني ملي كطيب ما كيبقاش ديك العجينه بيضاء باينه لينا من الورقه، يعني غير كنشوفوا ديك العجينه يعني ولات صفراء، ما كيبقاش داك البياض باين، كنعرفوا بان الورقه ديالنا طابت كما كتشاهدوا. وكنبقاو نقلبوا باستمرار، ما نخليوش الورقه على واحد الجهه باش ما طيبش وتدير لنا ديك القرمشه اللي ما غاديش تساعدنا في الخدمه وما غاديش تنشف لينا الوصفه ديالنا. كنبقاو كنقلبوا حتى كما قلت لكم ما كنبقاوش نشوفوا داك العجينه بيضاء، كتولي العجينه كتبان لينا من الورقه هانتوما كما كتشوفوا. وكنبقاو نديرو ديك الحركه، كنحركوا الورقه ديالنا باش كطيب من جميع الجوانب. ها هي بعد ما طابت الورقه ديالنا، شوفوا اخواتي يعني النتيجه ان شاء الله تنجح لكم من اول مره. هاي الورقه ديالنا كنحيدوها بسهوله من ورق الطهي. هذه هي النتيجه. كناخذوا واحد بانيو الماء كنديروا فيه واحد المنديل نقي وكنحطوا فيه الورقه ديالنا وكنغطيوه بمنديل اخر كذلك باش يعني تعطينا الورقه ديالنا واحد النتيجه مزيانه. خصنا نغطيوها من الهواء، اذا ضربها البرد غادي دير واحد القشره وغادي تقصاح وما غاديش تبقى نافعانه يعني لاي حاجه. يعني مجرد كنطيبوها ضروري خصنا نغطيوها. خديت كره ثانيه نعاود معكم اخواتي باش توضح عندكم الطريقه مزيان. كنبقاو من فوق الورق وحنا كنبسطو الجوانب، وكذلك كنركزوا اخواتي حتى على الوسط ديال الورقه حتى هو خصو يجي رقيق، يعني ماشي نركزوا غير على الجوانب. يعني كنبسطوا الوسط وكنبقاو غاديين وحنا كنلفوا الورقه وكنبسطوا في هنايا. راه ماشي طاب دغيا، ولكن غير انا ما بغيتش نطول عليكم، يعني راه خدات مني نفس الوقت اللي خدات الورقه الاولى. كنبقاو نقلبوا حتى كطيب، وهنايا هي فاش طابت كما كتشاهدوا يعني كتجي رائعه وبلا ما كنحتاجوا ندهنوها حيت طيب. كما كتشوفوا راه هي مدمه، يعني لان الكره فاش كنبغيو نطلقوها كنوضعوها في الزيت، يعني ما كنحتاجوش ندهنوها حيت طيب، غير كنطيبوها. ضروري خصنا نغطيوها كما كتشاهدوا. نتمنى ان يعني يكون الفيديو واضح لكم وما يكونش طولت عليكم. انا غير كنبغي يعني نوضح اكثر باش الفكره توصل. انا راه زادت الفيديو باش ما يجيكمش الفيديو طويل. بنفس الطريقه اخواتي كنمشي بنفس الطريقه ديال الورقات اللي طيبنا الاولين، بنفس الطريقه حتى كنكملوا العجين كامل اللي غادي. كما شفتوا اخواتي راه كنحطوا الورقه ديالنا طيب وكنبداو نقلبوا كل مره كنقلبوا حتى كطيب لينا، كنحيدوها كتحيد لينا بسهوله، ما كتعذبناش. يعني خصنا
يعني غير الطريقة ديال الطهي هي اللي مهمة، كذلك الطريقة ديال باش كنبسطو العجين، يعني المراحل كلها مهمة. العجين خصو يكون قاصح، هذه أول حاجة، وخصنا يعني نبسطو العجين مزيان يكون رقيق، والبوطة تكون ناقصة ما تكونش مجهدة. نرطيو العجين دائما، كنركز لكم على هذه النقطة لأنها مهمة بزاف باش ما تقصحش لينا العجين ديالنا بالبرد كما قلت لكم، وما ما غنستافدوش منها، ما غنقدروش نخدمو بها. سمحوا لي اخواتي لا طولت عليكم. باش نحضروا هاد الورقة هادي، ولكن انا جاتني هاد الطريقة هي الاسهل، يعني سهلة ما كتعذبناش ومضمونة. يعني كما كتشاهدوا الورقة ديالنا كنحيدوها بسهولة، يعني ما كناخدوش واحد، وما كتاخدش لينا واحد الوقت طويل باش نحضروها. اخواتي في الاخير بان لي ان من الاحسن نديرو ميكا، يعني بلاستيك، باش كيحافظ لينا على الطراوه ديال العجين. انا رازت البلاستيك هنا، من الاحسن ديرو بلاستيك وديرو منديل تحطوا هذا الورقه ديالكم وديروا فوق منها بلاستيك غذائي وتغطيوه باش كيحافظ لينا على الطراوه ديالها. نتوما اخواتي كما كتشوفوا النتيجه، يعني ضغطت على الورقه وما تهرساتش، ما حتى شي حاجه، كما كتشوفوا النتيجه رائعه. كنتمنى انكم تجربوا هذه الطريقه هذه وتعجبكم. ملي كنطيبوا الورقه ديالنا كامله وكنساليو كناخذوا يعني الورقه كما كتشوفوا كنقطعوا له هذوك الجوانب اللي كيكونوا قصاحوا في نفس الوقت باش كتجينا مقاده بالشكل ديالها. وبالنسبه للاوراق الاخرى هي مغطيه، خصنا ضروري نغطيوها كما كتشاهدوا، هي كتعطينا واحد الشكل دائري مقاد. كما قلت لكم اخواتي الورقه الاخرى مغطيه، كنهزوا الورقه اللي غادي نقطعوا وكنغطيو. ملي كنقطعوا هذه الورقه كنعاودوا نغطيوها، كنهزوا ورقه اخرى، يعني ضروري الورقه ديالنا تكون مغطيه. هانتوما اخواتي كنديروها على جوج ثم كنعاودو حتى كتعطينا الشكل مثلث، وكنقطعو الجوانب يعني الفيديو راه واضح. كما كتشاهدوا انا راه حاطه حدايا واحد البوشوه، كنت غادي الفيديو اليوم كنت غندير فيه الورقه وغندير فيه الاشكال ديال بهاد الورقه هادي، واحد البوشوه رائعه جديده، ولكن بان لي انه غيجي طويل باش ان شاء الله حتى غدا ان شاء الله. والوصفه ديال غدا ان شاء الله يكون فيها يعني هاد الورقه بهاد البوشوه غنديروا اشكال بهاد الورقه هادي ان شاء الله.